السلام عليكم الإخوان، هذا البيض ديال الفيومية اللهم بارك. هذا الإخوان الحصيلة ديال الأسبوع كتبت عليهم، لقيت هاد الحصيلة هذه لا بأس بها، اللهم بارك. على العموم هو البيض ديال الفيومية متوسط، ما رقيقش بزاف ما غليظش بزاف. قد ما طولت عندك العتوكة تيكون البيض ديالها كبير شوية. بطبيعة الحال العتوكة كانت عندها 5 شهور، 8 شهور حتى العام تكون البيض ديالها شوية صغير. فوق عام ونص، عامين تكون مزيان، تكون الحجم ديالو لا بأس به. هذا هو الإخوان، شنو عطا الله الإخوان، هذا الحجم المتوسط ديالو، لا بأس بها، هنايا عادية، الشكل ديالها مقبول. وحتى البيض ديال الفيوم راه مطلوب في السوق، الناس اللي عارفين القيمة ديالو مطلوبة، وأنه كاين بعض العيوب ديالو ولكن تيمتاز بالبيض ديالو بزاف، بكثرة البيض ديالو. عشان عطا الله إخوان، أعانكم الله.